يا بنتي بلاش هبل، تقولي له على ايه؟ مش انتوا عايشين مع بعض ومبسوطين؟ خلاص يا انتصار، مش قادره اخبي عنه اكتر من كده. يا سلام، يعني هو الملك كان حكالك عن كبواته ونزواته اللي قبل كده؟ نسمع، ما تعمليهاش حكايه، كنت تعبانه وخفتي والحمد لله وخلصنا. هو انت ليه انتصار ساعدتيني في اللعبه دي من الاول؟ عشان انت وجوزك تعيشوا مع بعض سعدة. يا ناس سعدة على كدبه؟ حتى لو على كدبه. الراجل ما بيعرفش قيمه الست اللي عايشه معاه غير لما يحس انها هتروح منه. انتصار، هو انت بتحبي شوقي؟ بحب طبعا. شفتي الخيره بقى؟ امال يا مفتريه بتعملي كده ليه؟ عشان ما يطمنش يا بنتي، ما هو اللي زي شوقي ده لو اطمن انا مش هعرف الم خلقي عنك. صدق. هاي اصلا حاسه بالذنب قوي يا انتصار، انت مش عارفه ده بيعمل لي ايه؟ ده مفيش حاجه بحلم بيها لو بيحققها لي. طب يلا يلا يا حنينه، يلا ميرسي. باي باي.